مجموعة من الجنود كانوا تابعين لكتائب الأسد، واليوم الحمد لله بعد أن تم تأمين انشقاقهم هم تابعين للجيش الحر. البارحة كنا جنودك يا أسد ضايعين، واليوم إحنا رجال هالوطن راجعين. البارحة كنا جنود الأسد، واليوم أصبحنا جنود الواحد أحد. الله حي الجيش الحر، الله حي الجيش الحر، الله حي الجيش الحر.